السلام عليكم صديقاتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم نقدم لكم الريد فيلفيت او الحلوى المخمليه، الكيك المخملي على شكل لاير كيك. كيجي رائع ولذيذ بكيك بدون زبده، لذيذ وسهل وناجح 100%، وكريمه بالجبن، كيجي رائع وخفيف ولذيذ. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم، ونبداو على بركه الله مع المقادير. بسم الله. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا ليه سكر حبيبات، عندنا 280 غرام، هنا عبارات مضبوطين. كنحتاجوا ليه واحد 3 البيضات، عندنا 180 غرام ديال الزيت او 180 ملل، عندنا اللبن او الحليب الرائب 300 ملل او 300 غرام. كنحتاجوا الكاكاو، واحد المعلقه ونصف، معلقه كبيره ديال الكاكاو 15 غرام. عندنا هنا البيكربونات الصوديوم، واحد المعلقه كبيره، الوزن ديالها 9 غرام. عندي هنايا ملون احمر، عندي واحد الخماره او بيكين باودر ديال 8 غرام. وكنحتاجوا 320 غرام ديال الدقيق وشويه الخل، واحد المعلقه ديال الخل او عصير الحامض اللي عندكم. كناخذوا اولا النواشف عندنا الكاكاو اللي فيه معلقه ونص، اللي العبار ديالو هو 15 غرام. كنعملهم في الغربال، كنغربلوا هاد النواشف كاملين. كنضيف لهم الدقيق، عندي 320 غرام ديال الدقيق، وعندي واحد المعلقه كبيره ديال بيكربونات الصوديوم اللي الوزن ديالها 9 غرام، وعندي واحد المعلقه كبيره ديال الخماره او خماره وحده ديال 8 غرام. كنغربوا هاد النواشف مع بعضياتهم مزيان، نحطوهم على جنب. كناخذوا واحد البول واحده اخرى، هنايا كنخلطهم بالفوي باش يتجانسوا العناصر مع بعضياتهم، باش ما يبقاش الكاكاو ما مختلطش مع الدقيق. كناخذ واحد لوبول وكنعمل فيه البيض، عندي هنايا 3 البيضات، كنعمل معاها 280 غرام ديال سنيده او سكر حبيبات، وكنعمل معاهم فانيلا. الفانيلا عندي هنا البودره او السائله اللي عندكم، وكنطرب قبيصه ديال الملح، وكنضيف لهم الملون الاحمر. من الافضل تضيفوه في الاول او يمكن لكم تضيفوه حتى الاخر. هنايا كيتجانس العناصر مع بعضياتهم. باش كنطربهم بالطراب الكهربائي، من الافضل بالطراب الكهربائي باش يضاعف الحجم ديالهم ويوليو خفيفين. يمكن لكم تخدموه غير بالطراب اليدوي، ولكن انا كيعجبني نخدم هاد الجينواز او البسكوي الطراب الكهربائي حتى يتضاعف الحجم ديالهم. من بعد كنضيف لهم الزيت، عندي الزيت 180 غرام ديال الزيت، كاس كبير. من الافضل تعبروهم. كنضيف ليهم الزيت وكنضيف ليهم اللبن عندي 300 غرام، 300 ملل ديال اللبن. اللي ما عندوش اللبن يمكن له يدير 300 غرام ديال الحليب، ويزيد له واحد المعلقه كبيره ديال عصير الحامض باش يتخطر لكم شي شويه. كنخلطوا هاد العناصر مع بعضياتهم مزيان. من بعد كنضيفوا المواد الجافه بشويه بشويه على المواد السائله، كنخلطهم غير بالفوي او الطراب اليدوي، نخلطهم حتى يتجانسوا العناصر. من بعد كنضيف ليهم واحد المعلقه صغيره او معلقه كبيره ديال الخل او عصير الحامض في الاخير. كنخلطوا هاد العبارات اللي عطيتكم عبارات اكزاكت، يعني مقادير مضبوطين ديال المولد. يا اما بغيتو ديال 15 يا اما 18، انا عملته في المولد ديال 18 سنتيم. كنخلطوا هاد العناصر مع بعضياتهم. ولا ما عجبكمش هاد اللون بغيتو تضيفوا، يمكن لكم تضيفوا مازال الملون الاحمر، الجل او البودره. من بعد ما كنساليو كناخذوا القالب ديالنا، يعني المول ديالنا. عندي قلت لكم المول ديال 18 سنتيم اللي عملت، ويمكن لكم ديروا في 15 باش يجيكم عالي بزاف. كندهنوا بشويه ديال الزبده وكنعمل له بابي كويسون كنعمل وحده في الوسط الدائريه، وكنعمل الاطار الجوانب كيكون شويه عاليه على المول. كنكب فيه هذا الخليط ديال الكيك ديالنا، كيك ديال ريد فيلفيت. هي كتجي يا اما كيكون ديال الزبده، يعني الخليط ديال الكيك اللي كيكون بالزبده، او الخليط ديال الزيت، او بالخليط اللي كيكون ما بيناتهم. انا جربت ديال الزبده، عندي في لي كاب كيك كيجيو رائعين. وهذا خليط لا بغيتو كبير كيجي ساهل، كندخلوه يطيبوه بحال اي كيك. انا كنطيب لي لاير كيك ديالي بحال اي كيك، كنشعل عليه فقط غير من التحت، كنخليه حتى يطيب تقريبا واحد الساعه، ساعه وربع على حسب الفرن ديالكم. 170 درجه
و150 على حساب الفرن واش سخون ولا متوسط. كنخليه حتى يطيب ونخرجوا ونعملوا فيه داك الكوردون او سكين ونلقاوه ناشف، عاد تنزولوه من الفرن ونخليوه يبرد. هنايا قلبته في هاد الشبكه وحيدت له هاد البابي كويسون خليته حتى يبرد. كيف ما كتلاحظوا شفتوا العلو ديالو عالي، كيجي تقريبا واحد 9 سنتيم ديال العلو ديالو، كيجي رائع وهشيج وفقط غير بالزيت. كنخليوه حتى يبرد مزيان عاد باش نعمروه. ها هو الشكل ديالو من بعد ما برد. هنايا كندخلوا المجمد واحد الساعه ولا ساعتين، لان غادي نستعملوا في نفس النهار. لا كنتو ما غاديش تستعملوا يمكن لكم ديروه في المجمد مغلف مزيان بالفيلم اليمونتير، وقتاش ما بغيتو تجبدوه وتستعملوه يعني يبقى لكم حتى شهر في المجمد. من بعد كنقطعوه بواحد السكين، يا اما ديال المنشار يا اما بهذا المنشار ديال لي كيك، كنقطعوهم طبقات على شكل لاير. هنا العلو ديالهم ديال 1.5 سنتيم، كنقطعهم كاملين الطبقات ونحتفظ بهم على جنب. والطبقه الاخرانيه اللي كيكون فيها ديال الفوق اللي كيكون فيها داك الفرتيت كنحتفظ به على جنب، لانه هو اللي غادي نزينوا به الكيك ديالنا. بالنسبه للكريمه كنحتاجو الجبن الكريمي. انا استعملت هذا النوع كيتباع رخيص والوزن ديالو 200 غرام. عندنا الفانيلا وعندنا القشده الطريه ديال شونتيي عندي 300 غرام. كناخذوا هذيك القشده عندي حلوه يعني ما نحتاج السكر. اللي كانت عندكم العاديه المسوسه ديال الحلويات كتضيفوا ليها واحد الكميه ديال السكر باش تحليوها. كنضيفوا هنايا هذاك الجبن الكريمي الكريمه ونضيف ليهم الفانيلا. هذا الجبن الكريمي هذا النوع اللي استعملت كيكون شويه مملح وكيكون لذيذ، يعني ما بين المالح والحلو كيجي رائع. هذا الكريم تشيز كتجي لذيذه. بالنسبه لهذه الكميه كعطيتكم غير الكميه ديال الحاشو، اما باش نغلفوها راه كنزيدوا كميه اخرى بحال هاد الكميه اللي عطيتكم، يعني ديروا الضعف ديال هذه الكميه. بالنسبه لهذا المول اللي استعملت ديال 18 سنتيم، هذه الكميه غير كنحشي بها الكاطو ديالنا. كنطربهم مزيان مع بعضياتهم حتى يوقف حتى يعقد، ما نطربوش بزاف باش ما يخسرش لينا. القياس اللي نلقاوه واقف عاقد صافي كنحبسو. هنا كنلقاو الكريمه ديالتنا شاده راسها، كندخلوها الثلاجه شويه تبرد من ما نوجدوا السيروم. هنا كنوجدوا لا ميزون بلاص. عندي الكريمه اللي بالجبن اللي دخلناها للثلاجه تبردات شويه، وعندي هنا السيرو اللي كتساوي كميه ديال الماء نصف ديالو السكر وحتى يغلى، وكنضيف له نكهه الفاني. عندي هنا شويه الفرومبواز كونجولي او الفريز او طري اللي عندكم، فواكه حمراء اللي عندكم. وعندنا الكيك ديالنا اللي مقطع. كناخذ واحد لو ديسك، عندي هنا طابل تورنونت يعني هذيك الطابل اللي كنصايبوا فيها المونتاج، وكنديروا فيها هذاك الديسك دور يعني هذاك التحت اللي كيدار تحت من الكيك، وكنعملوا فيه الكيك ديالنا. او يمكن لكم ديروا التبصيل ديال التقديم غير خاصها تكون مستويه باش تقدروا ديروا ليساج. كنديروا الكيك ديالنا الطبقه الفوقانيه هي الاولى، من بعد كنسقيوها مزيان بالسيرو وكنعملوا طبقه من الكريمه. كيف قلت لكم هاد الكريمه تقدروا غير تحشيو بها الكاطو ديالكم، ما تقدروش تليسيو بها البره ديال الكيك. خصكم تطبلوه الكميه على جوج، يعني تدبلوا الكميه او ديروا كميه ونصف، يعني وحده ونص من هذا العبار اللي عطيتكم. كنقادوا المونتاج ديال الكريمه ديالتنا، من بعد كنحطوا شويه من الفواكه الحمراء وكتبقى اختياريه ماشي اجباريه هاد الفواكه الحمراء. من بعد كنديروا طبقه اخرى ديال الكيك ونسقيوها مزيان. ضروري تسقيوه مزيان باش حتى لا بقى عندكم الكيك ديالكم في الثلاجه ايام معدوده كيبقى طري وندي. كنسقيو مزيان ونديروا لا كريم ونديروا الفواكه حتى نكملوا المونتاج ديالنا. في الاخير الطبقه الاخيره كنسقيوها مزيان، عاد تنقلبوا الكيك ديالنا. الطبقه اللي كتكون في التحت ديال المول ديال الكيك هي اللي كتجي الفوق، ونقادوهم ونبركوا عليهم باش يكون مستوي. هذا الاطار كنديروه غير باش يجينا الكيك ديالنا مقاد فورمه وحده عموديه. الا ما درتيش كيبقى مره كيجي هكا مايل، الطبقه كتجي مايله شويه طبقه مايله عاوتاني على اخرى، ما كيكونش مقاد. هذا باش يقادوا لكم وكتصيروه شويه باش يشد يكون افقي عمودي يعني كيكون واقف. كنكملوا الكميه اللي عندنا. يمكن لكم ديروا المونتاج بهذه الطريقه على شكل لاير كيك، او يمكن لكم ديروا المونتاج بالبوش يعني مباشره التزيين ديالو بالبوش. غنحط لكم التصويره ديالته
هنايا في الفوق كيفاش كيجي الشكل ديالو. كناخذوا هاد الكريمه وكنحطوها بالبوش في كل طبقه حتى الطبقه الاخيره. ما كنحتاج مازال لا تزيين لا ليساج، كيجي خدمه من الاول تزيين وتعمر كنعمروا به وكنزينوا به. بالنسبه للكريمه كنكملوا الكميه ديالنا. هذه الطبقه الاخيره كنعملوها بحال هكا، كنسقيوها عاد تنقلبوها وكنحطوها في الكيك ديالنا ونضغطوا عليه شويه باش يشد راسو، يشد بلاصتو. ندخلوه للثلاجه شي شويه يشد راسو. من بعد كنحيدوا داك الاطار وكندهنوا واحد الطبقه الاولى، طبقه من الكريم ديالنا، الكريم ديال تشيز. هنا الكريمه تشيز كنديرو انا بالكريم شونتيي، يعني بالكريمه والجبن. كاين الكريم اللي كيدار بالكريمه ديال الجبن وكان والزبده، وكاين اللي كيدار غير كريم تشيز بوحدو او الكريم ماسكاربون او الفيلادلفيا على حسب النوعيه اللي عندكم. انا كيجيني هذا بالكريمه والجبن كيجي زوين وخفيف ليجير. كنكملوا الكميه ديالنا هكا. كنديروا السطح ديال الكاطو ديالنا وكنديروا الجوانب ديال الكاطو ديالنا وكندخلوه للثلاجه. هاد الطبقه كنديروها طبقه رقيقه باش تشد لنا هذوك الحبيبات ديال الكيك او الكرامبل ديال الكيك ديالنا، وندخلوه للثلاجه يبرد شي شويه. عاد تنبداو نديروا طبقه سميكه ديال الكريم باش نديروا له ليساج. كنحاولوا نقادوا هذاك الكريم يا اما بالكودي يا اما بسباتول يا اما بالبوش الجيب الحلواني. كنديروا واحد الطبقه سميكه ديال الكريم في المره الثانيه ملي غادي نبغيو نديروا ليساج، وندوزوه بالكودي او بالكغاطوار او بمسطره او على حسب شنو اللي عندكم، ونليسيو مزيان حتى نوصلوا لهذيك الدرجه ديال الليساج اللي بغينا. هذا هو الشكل ديالهم. بعد ما كندير له الليساج كنخلي واحد الكميه من الكريم باش نديرو به التزيين. بالنسبه لهذيك الطبقه، هذاك شويه اللي بقى لي ديال الفتات ديال الكيك ديالنا اللي من الفوق اللي زولناه او الجوانب اللي بقاو عندنا، كنعملوه في مولينيكس او طحانه اللي كنطحنوا بها وكنطحنوه كيولي مرمل، يعني نطحنوه مزيان. من بعد كناخذوا هذيك الكرامبل ديال الكيك ديالنا وكنديروه في الجوانب. هذا كيبقى اختياري، تزيين اختياري، يمكن لكم ديروا اي حاجه يمكن لكم تزينوا بها. هنا كندوزوهم في الجوانب شويه باش يشد لينا في هذاك لاكريم. هنا الجوانب ديال الكيك ديالنا او لاير ديالنا كامل. من بعد كنزينوا بالجيب الحلواني بالبوق ديال الورده، كنزينوا وريضات من الفوق وكنعملوا شويه ديال هذا الكرامبل في الوسط، او يمكن لكم ديروا فواكه حمراء. وكيف قلت لكم التزيين كيبقى اختياري، اللي باش ما بغيتو يمكن لكم تزينوا بهم. من بعد ما كنسالي وكندخلوا للثلاجه نخليه يشد راسو يبرد شويه لا كريم على الكيك ديالنا وكنقدموه بالصحه والراحه. كنتمنى
نتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم ونال الاستحسان ديالكم وتجربوه. كيجي هذا الكيك رائع هشيش فقط بالزيت، مكونات بسيطه في المتناول وكريمه لذيذه. الا عجبكم الفيديو ديروا لايك وتابوناو في لاشين ديالي وفعلوا الجرس باش توصلوا ديما بالجديد. وشهيه طيبه ونهاركم مبروك.